سنة لاني صفر على الشمال، ما اقدر اشتري خبز. اي والله هذا الحقوق خاصة، والسيارات بعت وحده وبزيت وحده وأزيد. احتري لي ربع يمروني وها انهم خابر اللي معهم اسهم وقسيم وها لا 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 يحطوني مقلب مع مثلث ويروحون. يوم جاء نهار اللي امي جالسة مظلة بالحوش، حوش البيت، وانا اجي على الدرجة واجلس درجة مدخل المجلس، وانا اقوم اكتب. قالت انت وش تكتب؟ تقول امي والله اني ما تطرقت هاك الساعة لام وابو هذه ما ذكرت علي، لكن انا بديت بتوجدي. قلت لا يا وجودي وجد من حاول المقطاع على 400 حوض 9 بتصنيعه، حمل من المحذور حمل الثلاث انواع والحد قد مخايف من مقاطيعه، وقف عن التقريب كيلو ويشد شراع، وشد الحبال مصلبه فوق تشريعه، تقل معه حاسوس ومشت بالاوضاع من الخوف قلبه يسهجنه، دوا فيه شدد له التعميم من رئيس القطاع بخطاب وزع للمراكز بتوقيعه. يوم وصلت البيت ذا وهي تسألني، قلت انا اكتب قصيدة، قالت علمني فيها وانا اعلمها فيها. يوم وصلت البيت هذا قالت يا وليدي الله يخليك لي انك تخليه ناجه لا يمسك. يوم قلت اي اثرني واصل شدد لها التعميم من رئيس القطاع بخطاب وزع للمراكز بتوقيعه، خطه يجي من بين جالين قبل القاع وجابوا دركتر بينهن حط تربيعه. يوم جيت هذه وانا اعلمها لين وصلت البيت هذا قالت يا وليدي الله يخليك لي تخليه ينجي. معمم من عونه ومشدد للتعميم وخطه يجي من بين جالين وسكروه بدركتر وحفره. خطه يجي من بين جالين قبل القاع وجابوا دركتر بينهن حط تربيعه، حدر ظلام الليل جابه مع المهزاع ومغبر التغبير لي شاف تلميعه، مشى بلي نور للي تقل لماع يوم الله انقل سايقه من بواليع سحب زرار النور لهم تقول سباع عند الدركتر جاهزين للتجميع، وهذا الدركتر والنسائل 3/4 والحفرة اللي بينهن هي موزعة. وهو لولا دعوت امه عودا على المركاع، عاد هو تذكر علي السلمة ذي، لولا دعوت امه عودا على المركاع يصير قبره حفرته واخر البيعة، وهو يلهده باثنين والانحراف بساعة، فالحياة معذر من مطامعه. عطاه دعسه كاملة الساطين بتاع بسلك البنص مدقره روس الصبيعه، طلع لولا لديتر صار راس المكينه ما من الكلبليتر يدفع حر توليعه، طلع طلوع غصب سنود بارتفاع حذف الحجر خلفه تشرر مصازيعه وحال الجبل من بينهم احد الارياع وسرع شكامينها تصفد تنويعه. يعني هذا هو اللي جاء عنها التعميم، حال الجبل من بينهم احد الارياع وسرع شكامينها تصفد تنويعه، وكل يقول الدوج ما عنده ولا دواج. وين انت يا فزاع انا الشد انه راح الله من الضيعة، ضرب طريق الله مراقب الاستطلاع، وحمل الصلاة الفجر تتم توزيعه، وعيني اللي عافت النوم والمهجاع لا راتب ينفع ولا شيء نبيعه. صاحب وابتي العجوز الله يبيعها ويسمح عنها، وابتي لا صفى راسها قالت الله يلعن اخوانك على حلال ابوك على مرجلة ابوك على الحي اللي انت منه. اي والله صح لسانك صابتك. اي لا راتب ينفع ولا شيء نبيه. التوجه الثاني والله هبال يا ولد الثاني. احنا ندور هذه سنة قدامك واقعية. جبتها والله من دافع يا ابو محمد ولا يهونون اخواني، والله اني احس شيء يدفعها دفع. اي والله من دافع. لا راتب عاد انها المهم ان زبدتها لا راتب ينفع ولا شيء نبيعه وقف خلاص والله. ايوه هذيك يقول والله اني عشان ان شاء الله اوجهها، هي طالت وراحت. المهم انتهى بوسط الحومه النفود واللعبة، قلت له ما فيه واللعب روح، يعني انا مثله محرز الروح ولا حد درى عني. يقول له وجودي وجد من داور الحيلات صكات بقع حول دنياه مفترة على 99 من دفعة الشاصات توه جديد الصنع من منطقة حرة أول مديل 2000 هو آخر التسعات من الباخرة مر الجمارك على بره ريح الغمارة من حفيز هديكورات يبري الفوس من على الوقت من ضره. شغله مع التمرين كله 7 ساعات لو مرنه يومين وافتك من شره شده بتنكر مي حمله 10 خانات من ضيم ثقل التانك يبدب جره عقب طويل الجوف متنطحن طلعات اللي يعرف الوصف تبلع عن الحرة. من هو؟ الله الله، حط المروت يسار وبداية العسرات شمس الظهر بالجام تتسنها غره، قام يتحدر ويتسند مع السقطات وحرارته 50. ما يقال محترة تسمع قنيب المروحة غير ماشي أصوات والأطشالها والتروس غيرها اللي يزره. حضر عليه إبليس يذكر زمان فات يقول غير السقس ما فيه بالمرة لو قال ما شاء الله. اي واكثر من الايات الله قوي وبنادم اضعف من الذرة. باخر شو يقول فوق 200 درام حتى مع الميلات يمشي به مرتاح والحمل ما ضره. باخر طلوع موصف له من الصعبات ما ادري وش اللي صار كن السمع كره نزل من بين الزيت وارتجت المكرات حد السبايك قرشعت باخر الصرة. والله قاعد اي والله نزل من بين الزيت وارتجت المكرات حد السبايك قرشعت باخر الصرة. طفى بواحد والعاتم به اللمبات ويحاول انه يشتغل بس هالمرة وش يقول طفى بواحد والعاتم به اللمبات دق سويت وهوت السلف ما فره. قلب سواها البين وجاحده بسكات يحاول انه يشتغل بس هالمرة حول وشاف الزيت ينقطع على السستات شاف البلا والهم والعيش هالمرة ب300,000 مدفوعة شيكات من غير 20,000 بالتانك يكره. مزر فلوس وسط جيبه مع الاثبات عقله يجي ويروح لا شك ما سره جاب الحطب على وسط الغمارة على الفرشات آخر تصرف وسط النار موتر. انت هو وياه. صح لسانك. ابدك.